أهلا بكم، معاكم المهندس إبراهيم محمد في Arduino for Beginners using Protos Series. في الفيديو ده هنتعلم إزاي نعمل محاكاة للبوش بوتون مع ال LED مع الأردوينو أونو بورد، لكن بأبليكيشن جديد، التوجل أبليكيشن، باستخدام برنامج بروتوس. زي ما احنا عارفين، في دوائر كتيرة بتجمع ما بين البوش بوتون مع ال LED بنفس طريقة التوصيل، لكن بتختلف في الفانكشن أو الابليكيشن اللي عايزين ننفذها حسب السوفت وير أو البروجرام اللي بنكتبه بنعمله أبلود على الأردوينو بورد. وفي الفيديو اللي فات اتعلمنا ازاي نخلي حالة الليد اون في حالة الضغط المستمر على البوش بوتون، ونخلي حالة الليد اوف في حالة عدم الضغط على البوش بوتون. في الدايرة بتاعتنا في الفيديو ده المطلوب تنفيذه إننا نعمل توجل لحالة الليد باستخدام البوش بوتون، بمعنى إنه مع كل ضغطة على البوش بوتون بغير حالة الليد من اوف لأون أو من اون لأوف. الأدوات المطلوبة: Arduino Uno board, resistors, yellow LED و push button. أول خطوة بنفتح برنامج بروتوس وبنبدأ مشروع جديد. بعد كده بنجيب المكونات اللي احنا محتاجينها من هنا. أول كومبوننت الأردوينو أونو بورد، فبكتب كلمة أونو وبضغط عليها مرتين علشان تضاف في الليست بتاعت الديفايسز بتاعتي. بعد كده الريزيستورز بكتب RES. بعد كده بنكتب LED وبندور على الليد اللي لونه أصفر. بعد كده البوش بوتون، فبكتب كلمة بوتون وبختار الاختيار الأول ده. وبعد ما نخلص الأدوات اللي محتاجينها ندوس OK. بعد كده بنبدأ توصيل الدايرة بتاعتنا. بعد ما نخلص توصيل بنغير قيمة المقاومة R1 وبنخليها 220 أوم. بعد ما نخلص توصيل هنبدأ الخطوة التانية في كتابة البروجرام كود على الأردوينو IDE. أول حاجة بعرف البنز اللي مستخدمينها على الأردوينو بورد كفاريبلز. أول فاريبل الداتا تايب بتاعه integer، وممكن نديله اسم LED bin، وبن assign جواه رقم البن اللي موصلين عليها ال LED وهي البن رقم 13. تاني variable الداتا تايب بتاعه برضو integer، وبنديله اسم button bin، ومن assign جواه رقم البن اللي موصلين
عليها البوش بوتون وهي بن رقم 2. كمان بعرف variable اسمه last button state، الداتا تايب بتاعته boolean، وبديله value low، والvariable ده بيعبر لي عن the previous state of button، وvariable تاني اسمه current button state، الداتا تايب بتاعته boolean، وما بدلوش value، والvariable ده بيعبر عن the current state of button. كمان بعرف variable اسمه LED state، الداتا تايب بتاعه boolean، وبديله value low، والvariable ده يعبر لي عن the current state of LED. بعد كده باجي في ال void setup وببدأ أعرف البين مود لكل بين من البينز اللي مستخدمينها ووصلنا عليها ال LED والبوش بوتون. طبعا البين مود ليه الليد بن هيكون output، والبين مود للبوتون بين هيكون input. نيجي للفويد لوب ونبدأ نكتب البرنامج اللي هيحقق لنا التوجل فانكشن، بحيث كل ما اضغط على البوش بوتون اغير حالة ال LED. فأول حاجة بقرأ حالة البن اللي متوصل عليها البوش بوتون وبحطها جوه الفاريبل اللي اسمه current button state. يبقى current button state هيساوي، وهنا بستخدم الأمر digital read علشان أقرأ حالة البن اللي متوصل عليها البوش بوتون. طبعا البن اللي متوصل عليها البوش بوتون اسمها بوتون بن. بعد كده بحط شرط if condition وبقول له لو ال current button state يعني حالة البوتون دلوقتي high يعني متداس عليه، وال last button state low يعني الحالة اللي قبليها ما كانش متداس عليه، أول حاجة هيعملها إن هو يبدل حالة الليد من high ل low أو من low ل high حسب الحالة اللي هو موجود عليها الليد أو ال LED كانت إيه. بعد كده بحط جوه ال last button state high لأن دلوقتي بقت ال previous state للبوش بوتون هي high. فهنكتب هنا current state بيساوي high and the last button state يساوي low. أول حاجة هنعمل إيه؟
أول حاجة هنغير حالة الليد، فهنكتب LED state يساوي not LED state. يبقى أنا من خلال علامة الاستفهام بقدر أغير حالة الليد وأعكسها زي النوت جيت. بعد كده بأساين high value لللاست button state. طيب لو البوتون بتاعي ما اتداسش عليه في الحالة دي أعمل إيه؟ فهقول له else اقرأ حالة البوش بوتون وحط الفاليو بتاعتها جوه اللاست بوتون ستيت. بعد كده ببدأ أكتب الحالة بتاعة ال LED على ال LED bin عن طريق الأمر digital write على ال LED bin ال LED state. بعد كده بعمل delay بسيط حوالي 50 ملي سكند علشان avoid ال bouncing problem. وبكده أكون خلصت كتابة الكود وبعمل verify علشان أتأكد إن الكود بتاعي مفهوش أي أخطاء. وزي ما انتوا شايفين done compiling والكود سليم مفهوش أي أخطاء. وببدأ أدور على مسار الملف اللي الإكستنشن بتاعه .hex. طبعا بناخد المسار من غير الدبل كوتيشن اللي في بدايته واللي في نهايته عن طريق كنترول سي. نرجع للدايرة بتاعتنا على برنامج بروتوس ونضغط على البورد مرتين، تظهر الويندو دي ونبدأ نعمل بيست في الخانة اللي قصاد البروجرام فايل عن طريق كنترول في. بعد كده بدوس على اوكي، وبكده أكون جاهز إني أبدأ عملية المحاكاة أو السيموليشن للدايرة بتاعتي عن طريق إني أدوس على زرار play أو run. وببدأ أختبر الدايرة عن طريق إن أنا بضغط على البوش بوتون. لما بضغط عليه بيحول حالة ال LED بتاعتي من off إلى on، ولما بضغط عليه مرة تانية بيحول حالة ال LED من on إلى off. وبكده نكون خلصنا عملية المحاكاة للبوش بوتون مع ال LED الجزء التاني للتوجل ابلكيشن. ولو عندك أي استفسار أو أسئلة متترددش وسيبها لي في الكومنتس وأنا إن شاء الله هرد عليك. أتمنى أكون شرحت لكم الموضوع بشكل مبسط، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.